السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تقدروا بسهولة تزيدوا واحد المنتج لتاجر برو، تزيدوا معاه المعلومات ديالو كاملين، تزيدوا التصويره ديالو، وتزيدوا حتى stock ديال البداية اللي عندكم. اول حاجة كنسجلوا الدخول لتاجر برو، كنمشيو للمنتجات وكنتكيو في زيد منتج. هنا كنكليكيو في هذه البلاصة هنا باش نقدروا نزيدوا التصويره ديال المنتج ديالنا، كنزيدو هنا السمية ديالو، هنا كنزيدو الثمن باش شرينا المنتج. هنا الا كنتي كتبيع بالجملة كتزيد الثمن باش كتبيع بالجملة، الا ما كنتيش كتبيع بالجملة كتخليها خاوية. كنمشيو للثمن ديال ال détail، كنزيدو الثمن اللي كنبيعو به بال détail. هنا كنجيو كنزيدو stock ديالنا ديال البداية، وفي الاخر كنكليكيو في زيد منتج. بحال هكا كنكونو زدنا المنتج ديالنا، ها هو الفوتو ديالو، السمية ديالو، الثمن باش شريناه والثمن باش غنبيعوه، وال stock ديالنا اللي عندنا دابا. شكرا.